Salam alaikum. Dans la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا les provisions pour dépréciation des créances. غادي نشوفوهم من خلال واحد l'exemple اللي عندنا هنايا. غادي نحاولوا نكبروا فوالا. دونك هذا هو l'exemple اللي غادي نحاولوا من خلاله نتطرقوا لهاد لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس. دونك كيف كتلاحظوا هنايا عندنا 3 كليون، ان ديلور، سيمون، ريمي. دونك عندنا لي مونطون دي كريونس تي تي سي، داكوغ، 780 780 420 840. عندنا لي ديبريسياسيون دونك في لاني ان موان 1 لي ديبريسياسيون، اولا نقدروا نهضروا كذلك على لي بروفيزيون، لان لي بروفيزيون سو سون دي ديبريسياسيون. عندنا لي ريغلومون TTC au cours de l'année N، d'accord. Donc bien sûr هنايا دائما خصنا ننتبهوا لي دات. دونك دائما هنا لي كريونس عندنا في الديبي ديال l'année N، le 1 N، les règlements au cours de l'année N. La provision bien sûr c'est relative l'année N-1. وعندنا bien sûr les commentaires ou les observations, d'accord. Par exemple, pour le premier client, on a l'observation suivante: créance est recouvrable. D'accord. Donc, bien sûr, les commentaires, هما اللي غيساعدونا أننا نشوفوا يعني au cours de l'année N est-ce qu'on doit constater une provision أو لا غادي تكون عندنا une reprise أو لا une perte. D'accord. Donc غادي نحاولوا هاد لي زيليمون كاملين نطرقوا لهم من خلال يعني هاد ليكزامبل هذا. دونك غادي نبداو بلو بروميي كليون اللي هو ان ديلور. غادي نحاولوا ما امكن ننقلوا هاد لي زيليمون سور ان فيشي اكسل، داكوغ. دونك عندنا لو مونطون دو لا كريونس تي تي سي. بيان سور انا غادي نطلب منكم انكم ديروا بوز وتحاولوا تجاوبوا على التمرين قبل ما تشوفوا الحل. دونك عندنا 780 المونطون تي تي سي ديال لا كريونس تي تي سي. سميح. دونك عندنا هنا 780 سميح موديفيكاسيون. دونك عندنا مونطون 780. عندنا كذلك بما يخص الديبريسياسيون 320 والريغلومون 360. دونك ديبريسياسيون 320. ديبريسياسيون دائما هي لا بروفيزيون N-1. وهنايا عندنا 360. فوالا. دونك كيف كتلاحظوا في هاد لو طابلو هذا on doit calculer le montant TTC au 31/12 N, c'est-à-dire la fin de l'exercice N. Donc شنو غيكون هاد المونطون TTC في la fin de l'exercice N؟ ما هو إلا المونطون TTC au début de l'exercice N غنقصو منه ناقص المونطون ديال الريغلومون. نطلب TTC غيعطينا 420. من بعد غادي نحولوه للمونطون اور تاكس. علاش كنحولوه للمونطون اور تاكس؟ لأنه هو لا باز ديال الكالكول ديال لا بروفيزيون إلا كانت. دونك المونطون اور تاكس انطلاقا من تي تي سي هو المونطون تي تي سي مقسوم نفتحو القوس على 1 زائد لو طو ديال تي في. لو طو ديال تي في عندنا هنا هو 20%. وغادي نحاولو نفيكسيو هاد لا سيلول، داكوغ. نحاولو نفيكسيوها لأن غنحتاجوها في لي كالكول باغ لا سويت. دونك 1 زائد 20% وغادي اونطخي. دونك غتعطينا 350. دونك لو مونطون اور تاكس هو 350. بويسكو في الملاحظات قالوا لنا سيت اون كريونس اير ريكوفرابل، فهذا كيعني ان ما غاديش تكون عندنا اون ديبريسياسيون ولا اون بروفيزيون في ان، وبالتالي غادي تكون عندنا اون كريونس اير ريكوفرابل ولا اون بيرت. المونطون ديالها اللي غنحطوه هنايا غيكون هو نفسو المونطون اور تاكس و 31/12 ان. دونك غيكون هو 350. وفي لاجوستمون او نيفو ديال لاجوستمون بيان سور غادي تكون عندنا اون ريبريز بلونسيان بروفيزيون. يعني هذيك البروفيزيون اللي كانت عندنا في N-1 ما بقى عندها حتى شي دور، وبالتالي كامله
غادي تمشي سو فورم دو ريبريز، دونك غتكون عندنا 320 هنا. داكوغ. وبالنسبة لا تيفيا يعني لا بيرت المونطون اور تاكس ديالها هو هذا. لا تيفيا عندنا جوج طرق على الأقل باش نحسبوها، يا إما غناخدو المونطون اور تاكس اللي هو 350 وغنضربوه في لو طو ديال التيفيا اللي هو 20%. كذلك بإمكانكم أنكم تحسبوا لا تيفيا من خلال الفرق ما بين لو مونطون بي تي سي اللي هو 420 و لو مونطون اور تاكس اللي هو 350. 420 ناقص 350 كذلك غتعطينا 70. دونك غندوزو لو دوزيام كليون. لو دوزيام كليون اللي عندنا هنايا وغادي نشوفو كذلك المعطيات المتعلقة به. دونك عندنا 420 في المونطون ديال لا كريونس، عندنا 300 في المونطون ديال لا بروفيزيون. دونك 420 و عندنا 300 au niveau de la provision. نمشيو نشوفو لو ريغلومون اي لو كومونتير. دونك إلا رجعنا لو ريغلومون، لو ريغلومون عندنا 102 وقالوا لنا on pense perdre 40%. دونك لو ريغلومون 102 يقول هنا ريغلومون نكتبو 102 وقالوا لنا on pense perdre 40%، يعني لو طو ديال لا بروفيزيون بور لاني ان هو نفسو 40%، لان قالوا لنا on pense perdre كتعطينا لو طو دو ديبريسياسيون على العكس من on pense récupérer. دونك نفس الشيء غادي نديرو الفرق ما بين لا كريونس و لو ريغلومون غادي تعطينا 318 اللي هو المونطون تي تي سي و 3112. غادي نقسمو كذلك على 1 زائد لو طو ديال التيفيا غادي نلقاو 265. بالنسبة لينا دابا بقات ليطاب قبل ما ندوزو للكومونتير، عفوا الكومونتير قالوا لنا اون بونس بيردر 40%. دونك خاصنا نحسبو لا بروفيزيون. لا بروفيزيون كتحسب على لو مونطون اور تاكس، وبالتالي غادي نحسبوها هنا في هاد الحالة على المونطون 265. غادي ناخدوه وغادي نضربوه في المونطون ديال لا ديبريسياسيون اللي هو 40%. دونك غادي تعطينا 106. في لاجوستمون دائما لاجوستمون المعنى ديالو هو المقارنة ما بين لا بروفيزيون ديال ليكزيرسيس ان و لا بروفيزيون ديال ليكزيرسيس ان موان 1. دونك هنا عندنا لا بروفيزيون ديال ان 106 و لا بروفيزيون ديال ان موان 1 300. دونك اوتوماتيكمون كتلاحظوا ان غتكون عندنا ان reprise لان لا نوفيل بروفيزيون est inférieure à l'ancienne provision. دونك لا ريبريز غادي تكون هي الفرق ما بين هاد لي دو بروفيزيون واللي عندنا في هاد الحالة 194. غادي ننتقلوا للكليون الثالث اللي هو غيمي. دونك بالنسبة لغيمي عندنا 840 او نيفو ديال المونطون تي تي سي وعندنا ان كومونتير. دونك سي ان نوفو كليون دو تو، لأن قالوا لنا هنا اون بونس كومونتير نوفو كليون دو تو اون بونس ريكوبيري 70% دو لا كريونس. دونك هنا خصنا نردو البال فاش كيعطيونا هاد الصيغة ديال اون بونس ريكوبيري. دونك اوتوماتيكمون كنجي لهنا لا ديبريسياسيون كنقول لو طو ديال الديبريسياسيون غيكون هو الفرق ما بين 100% و 70% اللي هو 30%، لان هنا ما قالولناش اون بونس بيردر اون بونس ريكوبير. دونك ردوا البال لهاد المساله هادي. دونك هنا غادي نرجع نشوف المونطون ديال الكريونس كان هو 840. دونك بويسكو ما كاينش ريغلومون دونك هاد المونطون هذا غادي يبقى هو نفسه و 3112 ان. وبالنسبة لينا كذلك المونطون اور تاكس غنقسمو على 1 زائد 20% غتعطينا بديبريسياسيون، ولكن عندنا في الان اون ديبريسياسيون اللي غنحسبوها بنفس الطريقة دائما على المونطون اور تاكس غنديرو 30% مضروبة في 700 غتعطينا 210. وبالتالي هاد 210 غادي تكون هي لا دوطاسيون اللي عندنا هنايا 210. وبيان سور الاشارة هاد ريمي au niveau ديال لي زيكريتور كونطابل خصنا نديرو له ان ريكلاسمون. داكوغ. دونك بقات لنا مسألة أخيرة نحسبو هاد لي طوطو. داكوغ. ناخدو التوتال. دونك هنا عطينا 2040. هكذا غنكونو سالينا ليكزومبل ديالنا. دونك إن شاء الله إلى فيديو